السلام عليكم وبسم الله الرحمن الرحيم. أكيد أبواب شفط. نشغل الوحش 12 سلندر. هاي مفتاح السيارة، فخم جدا، بسيط جدا، فتح إغلاق، والصندوق شايفين هون الزوايا، مفتاح والأروع في له مكان هون للتخزين تحطه. لا تنسوا حزام الأمان. تسارع جبار. السلام عليكم ورحمة الله. تغطيتنا الخاصة اليوم من النمسا، تحديدا مدينة كيتزبل، معنا الجيل الثالث الجديد بالكامل لسيارة بنتلي كونتيننتال جي تي، سيارة رياضية فخمة كوبيه. كونوا معي بهاي التغطية وخلينا نبلش. هيا بنا. الجماعة حافظوا على تصميم السيارة والدي ان اي تاعها، ولكن أنا برأيي الشخصي صارت السيارة أجمل بكثير مقارنة مع الجيل السابق. من أبرز ما يميز تصميم السيارة الأضوية الأمامية، تصميم زي الكريستال. السيارة عليها تكنولوجيا إنه بتكشف الضوء أمامك، ما في داعي تحط عالي واطي، مهما كان في سيارات أمامك يمين يسار ما بتأذيهم، بتخفف الوهج عنهم وبتضوي بكل الأماكن الميتة مشان تعطيك أفضل إنارة ممكنة للسيارة. بمقطع جانبي للسيارة، السيارة الجناح الأمامي والخلفي حافظوا على تصميم إنه يكون شوي منفوخ كأنه سيارة عضلات ماشية، تعطي الهيبة المطلوبة، بالذات لما تطلع من المراية على الجناح الخلفي تاع السيارة بتحس السيارة عن جد ضخمة من الخلف. السيارة مشان يحسنوا من أدائها تم تقديم العجلات الأمامية بمقدار 135 ملي مقارنة مع الجيل السابق، فخلال هاي العملية تم تحسين أداء السيارة بالذات على المنعطفات، وأداء السيارة صار أفضل والبالانس تاعها صار أحسن. البالانس كتوزيع للوزن بالسيارة 55 بالأمام و45 بالخلف. شايفين صار هون فتحة ومحطوط عليها 12 لأنه دلالة إنه 12 سلندر. كجنود تتوفر على السيارة تتوفر حجم 21 إنش أو 22 إنش. بالنسبة للبريكات تاعت السيارة نفس المستخدمين على بورش بانيميرا، 10 مكابس بالأمام و4 مكابس بالخلف. بالنسبة لحجم ديسك البريك الأمامي 420 ملي وبالخلف 380 ملي. السيارة من الخلف أكيد بتوفر عليها حساسات للمساعدة للاصطفاف وكاميرا خلفية. شايفين تصميم الأضوية الخلفية صار بيضوي أكثر وعليه نحت الكريستال من الداخل، صراحة أجمل من الطراز السابق برأيي الشخصي. بالنسبة للصندوق الخلفي بإمكانك تضغط على شعار البي يفتح. مساحة التخزين تتسع ل 358 لتر. المحرك تاع السيارة محرك 12 سلندر على شكل حرف دبليو، سعة 6000 سي سي، توين تيربو. كل تيربو مزدوج الفراشات. الجيل السابق كانت توين تيربو ولكن ليسوا مزدوجين الفراشات. هذا المحرك الجبار بولد قوة 635 حصان أوروبي عند 6000 دورة بالدقيقة، يعني لما يكون الRPM 6000. بالنسبة لعزم الدوران 900 نيوتن، بيطلع عزم الدوران ما بين RPM 1350 دورة ل 4500 دورة بالدقيقة، بتكون ماخذ الفول باور تاع عزم الدوران. طبعا هاي الأرقام جدا ممتازة بالنسبة لمحرك 12 سلندر، لأنه أنت بتاخذ قوة السيارة من أوطى RPM ممكن. بالنسبة لهذا المحرك بيتكون من 294 قطعة، بيتم جمعه يدويا، تستغرق العملية 6 ساعات ونص للمهندس اللي راح يجمع هذا المحرك. تم استخدام جير بوكس جديد بالكامل على هاي السيارة. الجير بوكس على السيارة 8 سرعات اوتوماتيكي دبل كلتش صاروخي بالتبديل، وأيضا حسن من مصروف البترول بشكل ملحوظ. بالنسبة لخزان الوقود بيتسع ل 90 لتر. معدل استهلاك البترول للسيارة على الشوارع داخل المدينة بيبلغ 17 لتر لكل 100 كيلومتر، على الشوارع الخارجية بيبلغ 8.9 لتر لكل 100 كيلومتر، وبمعدل وسطي بين شوارع سريعة وداخلية 12.2 لتر لكل 100 كيلومتر. وبإمكانك إذا أنت بتكون ماشي شوي شوي الكمبيوتر تلقائيا بفصل 6 سلندر والسيارة بتكون شغالة على 6 سلندر لتوفير البترول
أفضل مقارنة مع الجيل السابق. السيارة تتسارع من 0 ل 100 ب3 ثواني و7 أجزاء، وسرعتها القصوى 333 كم بالساعة. شوف التسارع. السيارة فيها كمية عزل خيالي، ولكن ممكن تسمع صفير التربوهات هم بلفوا بسرعة جنونية، والإكزوست لما تكون على وضعية السبورت لما تعطي عكسي بعطيك أصوات طرب وشوية متفرقعات على الخفيف. تعليق على الجير بوكس، إذا أنت بتستخدم السيارة شوي عنيف بدك أداء رياضي العكسي بطيء، يعني أنت لازم يكون الار بي ام منخفض مشان يعطيك العكسي اللي أنت بدك إياه. وضعيات القيادة الموجودين على السيارة: الوضعية الأولى سبورت، أداء رياضي بحت، صوت السيارة بتغير، ردة فعل وتجاوب دواسة البترول بتغير، الجير بوكس بصير سريع بالتبديل وبعطيك الشعور إنه بخبط خبط مشان يعطيك الشعور الرياضي. الوضعية الثانية اللي أنا حاليا ماشي عليها اللي هي وضعية البي بنتلي. هاي وضعية البنتلي إنه أنت بتحطها السيارة بتقرأ الشارع شو الإشي مناسب حسب ردة فعلي وتجاوبي ودعسة البنزين تاعتي، بعطينا الأداء المطلوب. الوضعية الثالثة الكومفورت اللي هي راحة، بالذات مساط الصدمات هون بيساوي شغل كتير جبار وقوي. الوضعية الأخيرة وضعية الكستم اللي هي أنت بتحدد الوضعية زي ما أنت بدك مساط الصدمات يكونوا غير، يتأقلموا. مساط الصدمات جديدين بالكامل، أدائهم استثنائي مقارنة مع الجيل السابق. الجيل السابق كانت السيارة جدا مريحة، اير سسبنشن. الآن السيارة صارت مريحة أكثر وتم تكبير حجمهم بمقدار 60% مقارنة مع الجيل الثاني. فكمية الغاز الموجود والهواء داخل مصات الصدمات مشان يطلعوا ينزلوا يمتصوا الضربة صارت أكثر. وبنفس الوقت إذا أنت كنت حاط السبورت مود بتصير لما في عندك كمية هواء داخل مصات الصدمات أكثر فبكون الصلابة تاعتها أقوى، فكأداء رياضي وتمايل بتخف. هلا من الامور الجماعه بنتلي مشان يحسنوا على اداء هاي السياره الكبيره الفخمه الفارهه، بحاله انت بدك تسوق السياره على منعطفات باداء رياضي قوي، شو الجماعه ساووا؟ حطوا لك نظام اللي هو انتي رول بارز. هلا هي الفكره انه في محرك بالامام محرك بالخلف، بحاله اهتزت السياره بيرتفعوا مساط الصدمات يمين ويسار حسب زاويه الميل مشان يخلي جسم السياره ثابت، ما في زاويه ميل لا يمين ولا يسار. بعطوا ضغط لمساط الصدمات بمقدار 1300 نيوتن خلال 3 أجزاء من الثانية. فأنت إذا بتسوق السيارة بعنف يمين يسار يمين يسار السيارة ثابتة وبتعطيك أداء رياضي. والسيارة أيضا تم استخدام مشان تحسين الأداء نظام تم استخدامه على نسخة البنتلي كونتيننتال سوبر سبورتس، أنا جربتها بالجيل الثاني اللي هو نظام التورك فيكتورينج. هلا السيارة كلها بنعرف إنه هي دفع كلي للعجلات، بتغير الدفع حسب وضعية القيادة، ولكن هو بالأغلب 60% بالخلف 40% بالأمام. وعزم الدوران بالأداء الرياضي بصير أغلبه يروح لورا مشان يحسن من أداء السيارة على المنعطفات. هلا الفكرة التورك فيكتورينج كيف بيشتغل تلقائيا، أنت ما بتشغله، الكمبيوتر بيحدد إنه أوكي بدنا نشغل تورك فيكتورينج. أنا هلا بدي أخذ منعطف على اليسار وأنا داعس شوي، شو بتساوي الكمبيوتر؟ بخلي الدفع على العجلات اليمين أكثر، وبالعجلات هون على اليسار بساوي بريكنج فبسحبها مشان تلف المنعطف على اليسار أسهل. فأنت ما عليك غير تسوق وتستمتع وتحدد وضعية القيادة والجو تاعك. موجود على السيارة سنترال ديف، هذا بتحكم بنسبة توزيع الدفع الرباعي بالأمام وبالخلف حسب وضعية القيادة وحسب أداء السيارة اللي أنت بتسويه. بيشتغل هذا السنترال ديف. كمبيوترات أنت ما في داعي تتدخل شو نسبة التوزيع، الكمبيوتر بيساوي كل شيء. موجود بالسيارة أيضا لونش كنترول جدا بسيط كيف تشغله، بتساوي وقوف تام، بتساوي ليفت فوت بريكنج بتدعس برجلك اليسار، والبنزين على الفل بيشتغل تلقائيا. تساوي تسارع 140. بالنسبة للسيارة بهذا الوزن والحجم تسارع جبار. وزن السيارة مو خفيف، بدون سوائل وزن السيارة 2244 كيلو. السيارة خفضوا من وزنها تقريبا 100 كيلو مقارنة مع الجيل السابق. يعني جماعة بنتلي مع هذا المحرك الجبار اللي حاطينه لو هم يخفضوا من وزن السيارة أنا متوقع يصير في أمور استثنائية كأداء. ولكن المهندسين أنا جلست وأحكي معهم حكوا لي لازم وزن السيارة يكون مرتفع، لأنه هاي السيارة مو رياضية بحتة،
هاي السيارة من المفروض يكون أدائها قوي وبنفس الوقت فخمة جدا، فارهة جدا. السيارة من داخل المقصورة جديدة بالكامل، كل شيء جديد حتى المقاعد، باستثناء قطعة واحدة جابوها من الطراز السابق. القطعة هي اللي بتفتح الصندوق الموجود هون مكان التخزين، فقط لا غير. شركة بنتلي شايفين الفخامة، أول ما تجلس ريحة الجلد والأروع. المقاعد ممكن طلبهم، المقعد الأول ب 12 وضعية والمقعد الثاني إضافي بكون ب 20 وضعية. في مقاعد أخرى موجود زي مثلثات زي الدايموند، الألماسات، بيبلغ كمية دايموندز الموجودة على السيارة 712 مثلث ألماس. كمية الجلود الموجودة بالسيارة ببلغ طولهم 2.8 كيلومتر. أي سيارة بنتلي كونتيننتال جي تي فيها تطريز أكثر من 310,675 تطريزة. نحكي لكم شوية معلومات كهربائية مشان تنصدموا شوي. السيارة عليها 2300 دارة كهربائية. الأسلاك إذا بتمدهم بخط مستقيم بوصل طولهم 8 كيلو. السيارة عليها 92 كمبيوتر، فلوحدكم تخيلوا كمية الأسلاك الموجودة مخفية بهاي السيارة. السيارة شاسي جديد نفس المستخدم على بورش بانيميرا. شو أيضا موجود على السيارة يشترك مع البورش بانيميرا؟ الشاشة الموجودة بالأمام. الشاشة الموجودة بالأمام شاشة عملاقة حجمها 12.3 إنش وتعمل باللمس. إذا السائق ما بده يشوف هاي الشاشة بكبسة زر واحدة تكبس هون سكرين، بتضب الشاشة بيطلعوا لك 3 ساعات. وإذا بدك أيضا تكبس كمان ضغطة بروح هدول ال3 ساعات بتصير نفس التابلو بالكامل المقصورة من الأمام، ما عندك لا ساعات ولا شاشة للتغيير. نرجع على الشاشة لأنه أنا بحب الشاشة، ونتبع نظام الملاحة موجود بالشاشة وموجود على العدادات أمام السائق. العدادات الموجودين بالأمام جديدين بالكامل، شكلهم مميز. كنظام صوتي موجود على السيارة في نظامين. النظام الأول بانج أند أوفسن 16 سماعة بولد قوة 1500 واط. النظام الصوتي الأقوى نييم 18 سماعة بيبلغ قوته 2200 واط. كأزرار حسيت حالي بالبورش بانيميرا الجيل الأول، كل الأمور والأزرار، تدفئة مقاعد، تبريد مقاعد، التحكم بالتكييف، كل هاي الأمور هون أزرار. وضعيات القيادة هذا الأسود بيانو بلاك، كل التبصيم، كل ما تكبس على زر بتلاقي بصمة إيدك موجودة هون. من خلال هدول الزرين الموجودين هون بإمكانك ترفع السبويلر الموجود بالخلف وتوطي السبويلر. هاي السيارة بالخلف يعتمد على كيف السائق والمرافق مرجعين المقاعد. إذا مرجعينهم كثير صراحة بتكون المسافة ضيقة نوعا ما، ولكن يعني في عندك هون زر تفتح الشباك، الساوند سيستم موجود للخلف، حملات أكواب ومدخلين باور. من الأمور صارت جديدة متوفرة على بنتلي كونتيننتال جي تي مقارنة مع الجيل السابق، وأخيرا حطوا هيد اب ديسبلاي بتاعت السائق، السرعة اللي انت ماشي عليها وسرعة الشارع من خلال الكاميرات اللي بتقرأ الشواخص المرورية، وأكيد نظام الملاحة بتحكي لك يمين يسار، كل هاي الأمور والإعدادات تعطيك إياها أمام السائق. كأنظمة مساعدة للسيارة موجود رادار تفاعلي أمامي ذكي، وموجود تنبيه بالخلف، موجود كاميرا بتقرأ الشواخص المرورية، نظام المحافظة على المسار أكيد موجود، رادار تفاعلي بتأقلم مع السيارات، بتكيف مع السيارات، بتحدد المسافة بينك وبين السيارات. كل هاي الأمور أساسية ببنتلي، ما عندك مشاكل. وصلنا للجزء الأخير، رأيي بسيارة بنتلي كونتيننتال جي تي. جماعة بنتلي لا داعي للمدح عنهم، انه شركة سيارات تصنع سيارات فخمة وفارهة لأبعد الحدود. اكيد الجماعة غنيين عن التعريف. السيارة بالنسبة لي صارت اجمل على صعيد الشكل الخارجي، واجمل من داخل السيارة. كأداء اتحسن وصار افضل، كاستهلاك للبترول صار افضل، فكل النواحي اتحسنت السيارة مقارنة مع الجيل الثاني السابق. السيارة شو كنت أتمنى يساووا عليها؟ بريكات السيارة المصنوعين من الحديد. ليش الجماعة ما استخدموا كأوبشن كإضافة كاربون سيراميك بريكس؟ أكيد السيارة الوزنها ثقيل بدها بريك قوي وجبار، بريك السيارة قوي وجبار، يعني أداؤه استثنائي. ولكن لو كان كاربون سيراميك بريكس بعطي السائق المزيد من الثقة، بالذات لما يعني ممكن يتسارع على منعطفات، هاي الأمور بكون في عنده ثقة بهاي السيارة. بالنسبة للسيارة راح تتوفر في أسواق منطقة الشرق الأوسط في شهر 9 من هذا العام. جميع السيارات راح يتم إنتاجهم لهاي السنة
مباعين بالكامل. سعر السيارة الابتدائي في أسواق منطقة الشرق الأوسط بيبلغ 1,050,000 درهم. راح يظهر أمامكم بعدة عملات. وصلت تخطيطنا للنهاية، إن شاء الله تكونوا استمتعتوا معي. أي استفسارات وتعليقات أنا على الموقع برد عليكم بشكل شخصي نحو شعارنا الدائم للعالمية باسم العرب مع عرب جديد. في أمان الله.